عسلامة الناس الكل. هذا باش يكون أول فيديو في الفلاتر إن شاء الله، باش نتعلموا كيفاش نصنعوا البروجي، شنو فيه بالضبط، شنو يحتوي، فاش يتميز. باش نصنعوا بروجي كان تستعمل انتي في فيجوال ستوديو كود تعمل كنترول شيفت بي. دونك نعملوا نيو بروجيكت. باش راني تعمل ران فلاتر دكتور. راني ديجا صانعه اوريدي. باش نشوفوا شنو الفرق ان شاء الله من بين الليس ومن بين الفول. أنا التصويرة هذيا توضح لنا شوية، واللي ما مازال ماهوش فما بالكدا ينجم يشوف هذا في الإعلانات نتاع الجيت هاب ولا ستاك فلو اتسيتيرا. خاطر بالحق انتريسون على الآخر. باهي أني نجمو هو الكرياسيون أني بيرسونيلمون نحب نقسمها فيشي مين وفيشي نحط فيه معناتها توسكي الهو. باهي هذا الباكيج ماتيريال. دونك فيه برشا حاجات سيرتو في الديزاين تستحقولهم على الاخر. ثم سيت هذايا نحط لكم اللين زادا الديسكريبسيون يعاونكم على الاخر. باش نحط باش نعمل كرياسيون نتاع فيشي اكسترنال. في جست نعملو الامبورت نتاعو import home page ديجا محطوطين بحال بعضهم. كان فولدر اخر نولي نعيطو من الفول من راسي. دونك راني جست حاط كان التايتل والهوم ديريكت يمشي يسنى للهوم. باهي الهوم شفاه create state كما قلنا. هذه الفول جي وهذه البودي وفيها تكست هاب. دونك جست هكاك يفيشينا كما قلنا. اني جست عامل حاطط كان تايتل ولا عامل لهم جست الانستالاسيون معناتها هكا سينيكا كما قلنا. باش نعمل زيد تيم. نعمل تيم داتا ونحط ستيل متاعي. نحط الكولور اللي نحب عليه. نحط بار اكزومبل ريد. كنلاحظوا لهني نلقاو فما ديبوغ ايكون برشا يتشكاو منها ونحبو نحيوها. بار اكزومبل نعملو ديبوغ شيك بانر نحطها فولس وكاكا تتنحى. باهي توا نمشيو للهوم بيج. دونك نمشيو للهوم بيج. شنو باش نزيدو؟ باش نزيدو الابار. باهي كيفاش نزيدها الابار؟ أنا هنا في الريتيرن ترجع لي كل شيء. دونك هذا البودي نزيدها من الفوق. باش نصنعو appBar. دونك نحطو appBar نحطو فيها bleeding اللي تخلينا نحطو فيها الايكون بوتن. دونك ايكون بوتن نحطو الايكون. خلوها فارغة خاطر مازلنا مصنعناش الفونكسيونات متاعنا. كيف اون بريست
خلوها فارغة. نمشيو طول نزيدو title for example close نزيدو title نحطو فيه welcome to Flutter. welcome to Flutter. باهي تو نبداو الخدمة نتاعنا. باهي بالفوق باش نعمل كنترول دونك فما الاوفررايد دونك نزيد الانيماسيون كنترول نتاعي نسميه كنترولر وزيد بوليان مش عارف اسكو وين موجود بالضبط نحطو فولس بالأول. باهي نعمل void initialize controller egal animation controller synchronicity less virgule duration قداش تقعد نحطو for example duration 1 seconde donc seconde نحطها باهي نمشيو directement للdispose donc void dispose كالعادة super dispose super dispose controller dispose باهي ما كملناش الخدمة نتاعنا نجيو نصنعو فونكسيون random pressed set state set displaying not displaying
بعد يرجع. مع الفروع هذه موجودة ديجا الفروع والريفرس. كنترول ريفرس. به صح واللي سرور. به توا نمشيو للبوتونات متاعنا. الايكون والامبريست. باهي في الامبريست باش نمديو الهاندل امبريست اللي عملناها. مش كتبت بالنسبة للايكون باش نختارو شنو زوز بوتونات اللي باش ننزل عليها وبعد اللي ترجع. دونك نختارو par exemple done outline. به دونك نجيو للايكون بتاعنا نحطو ايكون is playing ايكون بون هذه done outline deux points icon down on باهي. البرانسيب هكاك نكونو كملنا البروغرام لانسيو ونديبيغيو. A few moments later. دونك هكاك نكونو قد كملنا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو ونتقابلوا في الفيديو الجاي. سلام.